اهلا ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. فيديو الصابلي اللي كتسولوني عليه وعلى السر باش كيجي رقيق وكذلك اللون الذهب. اليوم ما غاديش نطول عليكم في المقدمه حيت غادي نشرح لكم كل شيء وحنا كنوجدوا الصابلي مع بعض. خليكم مع المقادير. لتحضير الصابلي غادي نحتاج ل 250 غرام ديال الزبده واللي خاصها تكون بحراره المطبخ يعني رطبه. عندي 2 حبات ديال البيض كذلك بدرجه حراره المطبخ، وعندي 2 كيسان ديال السكر بقياس كاس ديال العنبه او 200 غرام. غادي نخلي لكم في صندوق الوصف كيف ما ديما العبارات بقياس ديال الكاس وكذلك بالغرامات. هنا عندي كاس ديال الزيت وكاس ديال الدقيق محمر 100 غرام. عندي 4 معالق صغيره ديال خميره الحلويات. هنا غادي نستم الصابلي ديالي بنكهه ناطا، وعندي كذلك 1 ساشي فانيلا وساشي ديال الفلان كراميل، واخيرا عندي 700 غرام ديال دقيق الحلويات. غادي ندوزو دابا للتحضير ان شاء الله ديال الصابلي. خليكم معايا. بعد ما تعرفنا على المقادير اللي كنعتمدها في الصابلي واللي كيعجب الكليان ديالي وكيطلبوا من عندي دائما، اول حاجه هنا راني درت السكر وكنزيد عليه الزبده اللي كيف قلنا بدرجه حراره المطبخ. يعني دائما هنا كنخرجوا البيض والزبده من الثلاجه يعني بساعات قبل ما نبداو نخدموا بهم. هنا كنخدم الزبده والسكر مزيان حتى كيوليو ليا على شكل بوماد. هنا من الاحسن السكر يكون حبيبات رقيقه او لا سكر بودره. بالنسبه اللي ما متوفرش عندها سكر بودره فكتاخذ سكر سنيده وكتطحنها شويه. وحاجه تانية اللي ما كيعجبوش بطبيعه الحال الصابلي حلو بزاف بحالي ممكن ينقص من الكميه ويستعمل غير 150 غرام اللي هي كاس ونص. هنا راني كذلك ضفت يعني ساشي ديال الفانيلا، غير الكاميرا كانت مطفيه فما تصورش ليا الفيديو كامل. هنا من بعد ما كيندمج ليا السكر مع الزبده كنزيد عليهم البيض وكاس ديال الزيت وكنرجع نخلطهم. هنا تقدروا تستعملوا الخلاط الكهربائي، ولكن انا في الحلويات ديما كنفضل نخدم بايديا. مهم غادي تصبروا عليه لانه كياخذ شويه ديال الوقت، وانا غادي نسرع لكم الفيديو حيت ما بغيتش نقطع بزاف منه هكا باش كتشوفوا معايا المراحل كامله. وهنا تقريبا الخليط راه وجد كيولي فحال الكريمه ديال الزبده اللي كنعرفوا يعني كتكون خفيفه وما فيهاش الحبيبات ديال السكر. في هذه المرحله كنزيد الفلان كراميل كيعطي للصابلي واحد اللذه رائعه وواحد اللون ذهبي زوين هو اللي كيعجب الناس. تقدروا تستغناو عليه طبعا الا استعملتوا نكهه الفانيلا يعني كما تبغيو، وحيت انا كيعجبني الصابلي اللي تشمي ريحته من بعيد فبغيت نزيد عليه شويه ديال نكهه ناطا. اللي تقدروا بطبيعه الحال تعوضوها باي نكهه نتوما كتعجبكم بحال نكهه البسكوي مثلا. وهاد النكهات كلها غادي تلقاوها عند باقي لوازم الحلويات. بطبيعه الحال فكل ما ضفت مكون كنرجع نخلط المكونات كلها باش كتندمج ليا مع بعض. انا ما بقى لي غير نزيد المكونات الصلبه واللي هي كاس ديال الدقيق محمر و4 معالق صغيره ديال خميره الحلويات. هنا الدور ديال الدقيق محمر كيعطي للصابلي واحد اللون رائع ومحمر بشكل متساوي من بعد ما كياخذ حقه في الطياب. كذلك كنبدا نزيد الدقيق مغربل بشويه بشويه، وانا كنخلط غير باطراف الاصابع ما كنعجنش. عندكم البنات هنايا الصابلي ما كنعجنوش باش كيجيكم يعني اولا ما كيجيكمش قاصح وما كيتغيرش الشكل ديالو. وحنا كنطيبوه في الفران طبعا، فلانه بزاف منكم سولتوني يعني كيفاش كيجيني الصابلي مقاد ومحافظ على الشكل ديالو. يعني فاش كنطبعوه بشي مرشم او شي طابع كيبقى محافظ على هذاك الشكل ما كيتغيرش. فهذا هو السر او كيف ما تقدروا تقولوا الطريقه الصحيحه باش ينجح معكم الصابلي. وراه طبعا يعني سهله ما صعيباش. فخذوا وقتكم الكافي حتى كتجمعوا العجينه ديالكم غير باطراف الاصابع. نتمنى فعلا الطريقه تكون واضحه في الفيديو بالنسبه للاخوات اللي طلبوا مني نحط لهم فيديو على الصابلي يعني باش تنجح معاهم يعني ملي يجيو يجربوه. فصدقوني يا البنات ريحه الصابلي كتجي زوينه بزاف يعني. وانا مازال كنجمع في العجينه
باقي ما دخلتوش الفران، يعني ريحه النكهه اللي ضفت كنشمها في الكوزينه كلها، وصراحه كتشهي بزاف. العجينه ديال الصابلي خاصها تكون يعني اولا خاصها تجي بحال هكا، ما تكونش رطبه بزاف وبلا قاصحه يعني بزاف. يعني حاولوا ما تضيفوش كتر او قل من الكميه اللي عطيتكم. هنا بقى لي بالضبط يعني كاس ديال الدقيق، يعني 100 غرام، حيت هاد المكونات اللي درت كتهز 700 غرام، وانا عوضت 100 غرام منه بكاس ديال الدقيق محمر. مباشره كنقسم العجينه ديالي على 3، كتقسموها نتوما على العدد اللي تبغيو. كنشكل كل قطعه الكره، كنبسطهم شويه وكنديرهم في بلاستيكات غذائيه باش كنحتفظ بهم في الثلاجه. راكم تقدروا تحتفظوا بالعجينه ديال الصابلي نهار كامل او ليله كامله حتى الوقت الاستعمال، فما كيوقع ليها والو. انا غادي ندخل 2 ديال قطع الثلاجه، وغادي نخلي معايا وحده اللي مباشره كنبدا نخدم عليها. كنوضعها بين 2 ديال البلاستيك. هاد البلاستيك اللي انا مستعمله هنا فهو راه غلاف ديال الكتب، خديته من المكتبه، حيت كنفضل انني نستعمل يعني شي حاجه شفافه على يعني ورق ديال الطهي، لانه كيبين لي يعني السمك ديال العجينه اللي بغيت. كتقدروا تعاونوا برشه ديال الدقيق بطبيعه الحال وانتم كتسرحوا العجينه حتى كتحصلوا على السمك اللي بغيتو. فانا هنا خليته شويه غليظ، يعني العجينه الصابلي غليظه، لانه ما غاديش نلصق وحده مع وحده. هو القطعه اختاريت قطعه دائريه، مشيت ليها مباشره لانه لونها زوين احمر، وحتى انا كيعجبني شكل دائري. فغادي تخدموا يا البنات الصابلي ديالكم باللي متوفر عندكم، يعني ماشي بالضروره يعني الاشكال اللي غادي نخدم بها انا. كنقطع العجينه وكنحيد الزوائد يعني بلا ما كنجمعها. غادي نوريكم كيفاش كتعاودوا تجمعوها وكتشكلوا منها شكيلات اخرى. هنا الا كان الجو سخون يعني كيف اللي عندي انا دابا، فضروري ما كتدخلوا الصابلي ديالكم الفريغو تقريبا 5 دقائق على ما كيبرد، وهكا باش كيسهل عليكم يعني تهزوه من هاد البلاستيكه وكتحطوه في الطاوه ديال الفران. فهاد العمليه ضروريه جدا، وحتى الشكل ديالو ما كيتغيرش، كيبقى الشكل محافظ، او عفوا كتبقى العجينه محافظه على الشكل ديالها من بعد ما كيطيب. وهذا غادي نوريكم من بعد فاش غادي يوجد الصابلي غادي تفهموا معايا اكثر. في هذا الاثناء كناخذ يعني قطعه اخرى مختلفه وكنقطع بها العجينه بعد ما سرحتها بنفس الطريقه، وحتى هي كندخلها الفريغو كتبرد. وبالنسبه للعجينه اللي كتشيط فغير كنجمعها على هذا الشكل، يعني الا كانت كثيره كنسرحها وحدها، والا كانت قليله فكنزيد عليها يعني عجينه اخرى، يعني كنجبدوها من الثلاجه وكنزيدها عليها وكنطلقهم يعني مع بعض بالدلاك. انا هاد المره انا سرحت العجينه رقيقه حيت غادي نستعمل هاد المرشم اللي فيه 2 ديال الجهات، واحد جهه متقوبه من الوسط، يعني ملي غادي يطيب هاد الصابلي غادي نلصق وحده مع وحده. فكندخل هاد العجينه حتى هي الفريكو من بعد ما كنقطعها على هاد الشكل، وكنخرج العجينه اللي حطيت من قبل، بطبيعه الحال راه غادي تكون بردات. وكنستف هاد الصابلي في الطاوه ديال الفران اللي من بعد ما فرشت فيه هاد السيلبات، راه حتى هو يعني متوفر عند الناس اللي كتبيع لوازم الحلويات. كيزين الصابلي بواحد الشكل زوين بزاف وكيعطيه منظر رائع، صراحه كيعجبني انا نطيب فيه. وبالنسبه اللي ما عندوش فبطبيعه الحال كيستعمل ورق الطي عادي جدا. هنا تنكون مسخنه الفران من قبل على 180 درجه. كندخل الصابلي ديالي كنحطو في الرف اللي في الوسط يعني بعيد على الحراره، وكنخليه كيطيب من الفوق ومن التحت حتى كيذهب اللون ديالو. غادي نزيد حتى هاد الشكل المربع. صراحه من هاد العجينه تقدروا تخرجوا شكيلات كثيره وتزينوها يعني بطرق مختلفه. فغادي يبان فحال الا درتو الصابلي يعني بعجينه مختلفه، ماشي من عجينه واحده وانما من عجينه مختلفه. وباش غادي نلصق وحده مع وحده كنقطع نص ديال هاد المربعات من الوسط، يعني بهاد القطعه هذه المربعه، وكندخلهم الفران كيطيبوا بنفس الطريقه. وبهكا تنكون وصلنا لنهايه الفيديو. هذا هو شكل ديال الصابلي بعد ما وجد. الريحه ما نعاودش لكم، واصله حتى لبرا. صابلي ناجح 100%. الشكل كيف ما كتشوفوا معايا فكيبقى هو ما كيتجمعش في الفران وما كيتغيرش الشكل ديالو. اللون غادي نخليكم نتوما بيان سور تحكموا عليه. شوفوا معايا علاش كيعجبني نستعمل السيلبات،
كتخلي هاد المربعات زوينه اللي كتعطي جماليه بصح زوينه للصابلي ديالنا. هانتوما شوفوا معايا جميع الاشكال بقات في القياس ديال القطاعه اللي قطعت بها كل شكل، يعني ما يعني الشكل ما صغار، يعني الحجم ديالو ما تقلص ما تزاد. داكشي علاش قلت لكم العجينه حاولوا غير يعني تجمعوها غير باطراف الاصابع ما تعجنوهاش، السر اللي كيخليكم تحصلوا على نتيجه زوينه بحال هذه. صراحه شكلهم زوين والريحه ديال الصابلي طالعه كتشهي حتى زعما قبل ما يتزين، خصوصا الا درتوه بنكهه ديال البسكوي. انا كيعجبني ندوزو يعني مع مشروب ساخن غير بحال هكا. يمكن لكم تحتفظوا به في شي بواطه كتسد مزيان، يعني فكتبقى محافظه على القرمشه ديالو حتى الوقيته اللي كتبغيو يعني تزينوه فيها. ولهذا الشكل فانا قطعته بهاد الغطاء يعني باش تحصلت عليه، لانه غادي نلصق وحده مع وحده، فدرت فيه دائره كبيره في الوسط. وبالنسبه للتزيين ديال هاد الصابلي كامل غادي تشوفوه معايا ان شاء الله في الفيديو الجاي، لانه ما بغيتش نطول عليكم هاد الفيديو، فخليته غير العجينه وتقطيع ديال الاشكال. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو ليا لايك وتبارطاجيوه مع احبابكم، والا كنتو مازال ما اشتركتوش في القناه نزلوا لتحت اسفل الفيديو واشتركوا معايا بالضغط على الزر الاحمر. ونشوفكم تاني في فيديو قريب ان شاء الله، وباي باي.